بكم في عنابه، هذه الاولى، ومرحبا بالناس كل 58 ولاية، مرحبا بكم. الحمد لله كي قدرنا نشريو les billets برك، وحنا داخلين وحنا ننظموا في رواحنا، وبربي ان شاء الله نتفرجوا كل 1 2 3 viva l'Algérie. والاشقاء توانسة مرحبا بهم وعلى العين والراس. 1 2 3 viva l'Algérie. حاجة مليحة ياسر يجيبوا لنا l'équipe nationale هنا عنابه تلعب، وان شاء الله تكون في مباريات اقصائيه، ما تكونش غير match amical. كيما قالوا تشوفوا الجمهور العنابي واش عنده واش يقدر يدير. ان شاء الله تكون مربوحه و 2-0 ان شاء الله. السلام عليكم. نرحب بالمنتخب الوطني في الشرق الجزائري في مدينة عنابه، وان شاء الله تكون مباراة وديه بروح رياضية اكثر. توانسة راهم خوتنا، بصح في البالون لازم نغلبوهم 3-0. بعد طوال انتظار رجع المنتخب الوطني، وان شاء الله فيها خير، ان شاء الله يكون تنظيم مليح، وان شاء الله نضربوهم 2-0. ومرحبا باخوات باحبابنا التوانسة، وان شاء الله فيها خير، وتحية عنابه وتحية الجزائر، وربي يحفظكم.